أعوذ بالله من الشيطان الرجيم। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन व सामईन, आज हम सूरतुल बक़रा की आयत नंबर 11 ता 15 की तिलावत सुनते हैं। आइए शुरू करते हैं। सूरतुल बक़रती मदनिय्यह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. صدق الله